يا ربي. عقلية انتيك. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ماريا ماريا، السلام عليكم. السلام، مرحبا بكم في live ولد حدة. كالعادة دائما متأخر، ديما متوخرين، صح الله غالب. تشيكيطا، رودينا زوبي، ماما سيدرا، السلام عليكم. السلام انتيك. المهم بسم الله نبداو اليوم مع سلعتنا. كاين جديد toujours كالعادة، ولاد حاجة قديمة هذه تاع كل يوم جديد. الرعد كاين ميشا، راك انتي الاخر مش من الاولى هذه. عندنا هاد les boîtes هادو باهيين. ما نقدرش نصور انا دوكا ونحل ولا واش ندير. ها كيفاش جاية، هاي باهيه ما شاء الله، مكتوبة فيها tea coffee sugar زيد، والرابعة باستا. عندنا الطويلة هذه المويه نقل منها، والصغيرة خلاص. la série quatre تطيح 200,000 quatre pièces. هاي راكم فاهمكم كي دايرة باش تفهموها. هاي دايرة هكذا باش تعرف لها. هاي quatre pièces كيما هكذا 200,000، 200,000. مرحبا بكم. صح عندنا هاد l'affaire هادي ثاني باهية ما شاء الله، porte-épices doré قاع فيها هادو بلارة تاع les épices باهيين جايين bombés هكذا style لومبا. هاي باش تحل منا وتسيه منا فيها هذا شوي شوي سنين، ومنا تسيح بزاف تقلبها بلاصتها. كروية كمون كالعادة، علك صنوبر الحالة قايمة. خلاط رغوة الحليب هاو كاين متوفر ب50,000 سعر. عجبناكم هذا l'affaire هذه. هاي made in تركي مشات ما شاء الله المرة اللي فاتت. ونزيدكم حاجة، هذه راهي طيب في ال four، تستعمل ثاني ك رامكا طيب في ال four، والله ديرها porte-manger. ها الغطا تاعها الله يبارك، المرة اللي فاتت مشات ما شاء الله، راهي متوفرة دوك بكمية كبيرة. وزدنا عرفنا العفسة تاعها هذه جديدة بلي راهي طيب في ال four. انا اليوم كليت البسبوسة تاعها طايبة. زيد. المهم ها les thermos هادو هم كاينين. عندنا الكاس هذا واتساب وسناب شات، يحب يسنابي والله كذا عشاق سناب شات. انا ما عنديش في التليفون. زيد اليوم راه live خفيف لخاطر la batterie راح ديرها بينا، راه 8%. انا جبنا لكم هذه الحية هذه، والله ماني فاهمها électrique، اسمها هذه نسيتها، مكنسة كهربائية، poubelle électrique. Poubelle والله ما على بالي، هي حاجة électrique وصاي. ها والله مليح، تطلب منها تمشي. نحي لها الخيط يا حسرة، وش عقبني ليها دوكا. Aspirateur، صحيتي، هذه هي l'aspirateur. ها تجبد، ها شوفوا هذاك الطرف تاع اوب، السلام عليكم، اصبح ما كانش. هاو يدور هنا، ها ما هي ما شاء الله، فيها الرون، هو فيها بزاف les options، فيها les options. عندك هاد l'option هادي باش طير هنايا، ولا ما على بالي، هادي تنحى وحدها وهادي وحدها. عندك هذا الروند هذا ما على باليش تاعش. فيها ثاني عفسة هنا باش تجبد الخيط يرجع لبلاصتو. La marque بومان كالعادة. عندك هذه ما نعرفوش شنو هذه يا خويا، والله غائم كبير. ها اطلقي اطلقي، هاي هاي كيفاش تتحل، هاي الله يبارك. شوف واش جبدت وسخ، شوف ها وسخ كبير، وسخات كبيرة جبدتها يا خويا. وا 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 الاستطاعة نتاعها ولا l'énergie، والله ما على بالي، ماهوش دايرين الاستطاعة تاعها قداه. المهم ألمانيا كالعادة. بالمغطى هذوك 3 ب25,000. هاي كاينة كبيرة وصغيرة، هاي بومان 920,000، 980,000. عندنا هذا الندب هذا واسمو vaporisateur هذا ولا دير قد قلنا 520,000. هاي خلاص المرة اللي فاتت. عندنا هذا الحداد هذا électrique، هذاك اللي يوقف في السماء ولا ما عرفتش، 1140,000. هاو راهم يعرفوه. ليندا بيس خليل، ليندا زوجة خليل، ربي يحفظك، شكرا. غدوة ان شاء الله ما نخدموش. الخيط نتاعها قدا فين متر والله ما على بالي، هاو طويل وعنده هذاك الندب هذاك تاع الحديد inox. المهم زيد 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 زيد، هاو عزوز من هيه مطلوب تقولي. ايه ها جبت لكم affaire باهية، هاي affaire، ها ها هي 3 ب25,000 بلارات. هاي بلارات 3 ب25,000 ارعي. إذا عندك اوبو F11 قول لي est-ce que batterie تاعو تحكم. عندي اوبو F11 Pro و batterie تاعو الله يبارك ما شاء الله مليحة. ولا عينك تشري روح يشتري F15 هذاك وخرج مليح. ها هي ها جبنا هاد l'affaire هذه، والله ما كنت حاب نوريها لكم خاطر ما كانش بزاف، كمية قليلة سما غير نربحو بها العيب. ها هي واش كاين، هذه الكمية المتوفرة. على بالي تخلص ان شاء الله بكري ومن بعد يقول لك الناس وين راهي. هاي الرامكة تاع ال four راهي دخلت، بصح الله غالب الكمية قليلة بزاف بزاف بزاف. السعر 20,000 ما زاد ما والو. هاي الطويلة والقاصفة والمربعة 20,000. وطيب في ال four تزرعت ارحي. هاي اللاف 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 ليفيرين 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 قوة ليفيرين. شوش 6 ب50,000 made in Turkey، صناعة تركية ذهبية ألمانية فضية. هيا هي انا بديت نخرف على بالك. فاطمة شهرين وبيزر. ايه حفصة اخرجي من live، علاش هاك؟ ها. اروح نوريكم l'affaire اللي جبناها اليوم. جبنا بزاف لافيرات، دوكا نعقب ليه خاطر ال batterie راهي قريب تقولها قدا، راه بقات 6%، راه 6%. المهم هاي المدورة عندنا هذه تاع المرة اللي فاتت 160,000. زيد هذو لا ما حليتش منهم، جبنا هذو اللي دورو كالعادة. شوف هذو فيهم ثماني موديلات، عندنا carré وال rond صغيرة وكبيرة، اللي المغط نتاعها شوف كيفاه جاي شغل en bois، وكاين carré صغيرة وكبيرة وال rond صغيرة وكبيرة، المغط تاعها جاي هكذا في ال inox. ça y est، ال prix تاعها هذه ثاني الغدوة ان شاء الله باه ندير لها ال prix، مازال ما درنا لهاش les prix. رامكا 20,000 ايه كالعادة والعوايد. مامات السولة ما نتاع four موال يطرطق، شنو هذا اللي يطرطق يطرطق؟ هاي chalumeau تحرقوا به الريسان تاع الخرفان، مليح في العيد والعيد قرب اديو منه وخلاص. انا عاود جبناه. زيد هذا ها مشى ثاني اليوم الله يبارك. شنو؟ ايه شنو دي؟ ايه التفاحة عودة بعد غياب طويل، التفاحة جات وراها كبيرة تاعها. هاي التفاحة 6 ب30,000. ارحي ارحي دي ابريقي. نعم هذا لا مساكن. هذا ما عرف شنو هذا لهجة شبك. يلا يشهبوا. حليتها من الباطة هذه. اصبر. ايوا ها coupe glace باهي 6 ب35,000. ارهي عندنا الكاس هذا ثاني ماشي كاس coupe glace. يروح عزوز افتح معايا يد واحدة على بالك ما قدرت ندير والو. ها هذا جديد. لا لا جديد الكبير ورا. بعنا هذا المرة اللي فات ما شاء الله. قدا بعناه 56,000. كون نقول لك بلي هذا 6 ب45,000 فقطا فقطا، 6 ب45,000. ها بقايا فقط. هذا واش خلاو؟ لا عزوز ما يخلي حاجة. البولا الشابة هذه هاي ليك prix تاع 10,000، مليحة ما شاء الله. التفاحة الكبيرة راهي متوفرة. salade de fruits رمضان راه جاي، حرزوا رواحكم. هيا زيد قلنا هاي الرامكة الله يبارك راهي كاينة ب les couleurs. عندنا هذه ثاني طيب في ال four. عصام دخوش راك تتفرج؟ زيد الكاس ايه هذا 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 طار بالو pique fruits ولا cure-dent هذا هاو prix 10,000 باهي. او كاين ال rose sec، كاين ب les couleurs راه متوفر. عندنا هذا butter knife هذا تاع الزبدة والجماعة هذيك prix تاعو 10,000. سناب شات هاني وريتولهم هذا سناب شات. حسين عرب من بعد ان شاء الله. ياسين قنيفي ايه ياسين ياسين على راك جبناكم المخلوقة هذه دي ما عندنا هتاخذ هاكم موالفين تشوفوها انا في البازار. شكرها تكسر شوف صادة شكرها صادة وجهها ليه الزقة صابي زينة يا وجيبينا نذوق وما تقوليش درت لهم برجع. هاي هذه والله ما نسيت قد 20,000 وقيل. غدوة ان شاء الله نقول لكم السعر. هذه تغسل ما عرف شنو. عندنا هاد l'affaire هذه affaire 3 pièces كانت ب20,000 ولا 3 ب10,000. ارحي ارحي زيد. دن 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 دن. المهم اي كاينه سلعه، شوف ال batterie كدا راهي 4%. مرت بوباي الله كدا هي. المهم هاي السلعه. ياسين قنيفي يقعد في الدار هكذاك ومن بعد يقول اللي يجي المغرب يلقى غير غبرة. الغبرة اللي بالي سيوانا. سيوانا مسكين يا ودي. مازال سلعة، مازالت كاينة غدوة ان شاء الله سلعة هذيك هي. نشارجيو ال batterie، ما يلعبوش بها شعرهم كشرت هذيك، تحك الماعن والامور. المهم هاي السلعة بسم الله ما شاء الله، هاي كاينة متوفرة، كلش راه متوفرة وعزوز متوفر. هاي هذه نتاع ان شاء الله ان شاء الله. هذه هاي نكرز انا، هاي نكرز كي نعود بيد واحدة هكذا ما كاش اللي يصورني نهبل. عزوز هذاك مصور فاشل، قال لك مش تخليه يصور. الله يضل يشكو منك. هذه هي ياسين، dédicace ياسين قنيفي وغاشي، وين يسكن اسمها غاشي شوف الكداد. السلام عليكم. المهم هاي السلعة كاينة في بازار السلطان route سيلاك عند ولد حدا، رقم البازار 0770 16 16 40. تحية ليك يا ياسين قنيفي، كي نروحو نجيو طالعين. مجاهد من المجاهدين. ها نقول لهم كي نجيو طالعين الدروج عرفوني مروح. صاي يعني طالع عزوز ولا قلت لك راه غثاوب وكنا نثاوب. المهم، خلاص علينا قد قد غدوة الرقدة ل 11 ان شاء الله. هذه هي شريف سطيف قوشيش عموش. دوك نشوف les coupes. عزوز راح يرقد ال service الملون. المهم هذه هي، مرحبا بكم بازار السلطان route سيلاك. الفيديو هذا راكم تلقاوه في اليوتيوب، القناة تاعنا اسمها واش نسيتها يا ربي، اسمها بازار السلطان الصفحة الرسمية. هذه هي. المهم قول لي على السراقة كش ما بانت مازالت بولحية. غدوة ان شاء الله يجي يرحي. امشي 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 ميساجات هذا تاع الفايبر. L'aspirateur السعر تاعها قلنا 920 ألف صغيرة وكبيرة 980 ألف. مرحبا بكم، تهلاو في روحكم. الروبة هاي متوفرة، وانا جبت لكم هاد l'affaire ثاني اللي قلت لكم عليها. هاي غدوة ان شاء الله ندير لكم بها سلعة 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 ما شاء الله. ديروها في شنابر تاع بنياتكم صغار، قلشوهم ساكن. ها هاي المخلوق هذه غير طل يا حبيبي، اعوذ بالله، يتقلب. امشي امشي. المهم هذه هي les sets de table كاينين هذوك ثاني فيهم sept pièces. اتهلاو في رواحكم، سمح بيناتنا ملاقات الخير. غدوه ان شاء الله نديرو live، نديرو فيه كامل les prix، تكون la batterie طالعه تاعنا وتاع التليفون، وكاين ثاني سلعه جديده. تهلاو في رواحكم، السلام عليكم. عيد ميلاد نهار اثنين، نقولوا ربي يخليك ليا ان شاء الله. المهم ما خلي الراجل اللي قالت لك عيد ميلاد سعيد، وربي يخليك ليها وربي يخليكم لينا وربي يخلينا لبعضنا، وتهلاو في رواحكم و joyeux anniversaire كيما قالتها وردة، ما عرفتش قالت joyeux anniversaire. هذه هي، هيا السلام عليكم، تهلاو في رواحكم.